السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ رمضان كريم عليكم ان شاء الله. اليوم سويت قريب وحبيت اشارككم اياه، وزينته ب4 طرق. نبدي بالمكونات: بيضة واحدة على 3 خواشيك شكر وظرف فانيلا، نخلطهن سوا لحد ما يتغير لونهن. هاي بعد ما تغير لونهن، كلاص حليب نضيف نصه والنص الثاني نضيفه آخر شي. نضيف 3 خواشيك زيت. وضفت خاشوقتين عصير برتقال. هاي عادي، تردون تضيفونها تردون ما تضيفونها حسب الرغبة. وضفت هنا كلاص طحين بس. هاي خاشوقة ملح صغيرة وظرف بيكنج باودر. بعد الخلط نديره بأي علبة عندنا بالبيت. وهنا نجي نسوي الكاكاو: كلاص شكر وظرفين كاكاو، كاكاو سادة مر، وضفت فوقاهن كلاص حليب وثلث الكلاص زيت وخاشوقتين صغار نشا. نخلطهن ونخليهن على النار لحد ما يثخنن وننزلهن. وهنا بديت أدهن الطاوة، كل وحدة لازم ندهنها قبل عمود ما تلزق، تطلع ويانا هيجي شكلها. هاي بعد ما خلصته، هاي بعد ما خلصت نجي نزين، والتزيين على حسب الرغبة. أنا سويته ب4 طرق، هسه راح تشوفونها بالمقطع. وهذا التزيين الثالث للأطفال، راح يحبونها هواي. وهنا بعد ما خلصتهن كلهن، أتمنى يكون عجبكم. لهنا يكون انتهى مقطعنا لليوم. لا تنسون تدعموني باشتراك ولايك وتعليق حلو مثلكم. اشوفكم مقطع ثاني، مع السلامة.